الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد. قال الله تعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى، وأن سعيه سوف يرى، ثم يجزاه الجزاء الأوفى. أيها الإخوة، موضوع خطبتنا اليوم العطايا بقدر البلايا. إن الله يبتلي عباده جميعا، مؤمنهم مكافرهم، وبرهم مفاجرهم، فكل يأتيه من المصائب والابتلاءات، فهذا مبتلى بموت قريب، وهناك مصاب بفقد حبيب، وهناك من يبتلى بمرض مزمن، وآخر من سلط عليه ظالم، وغيره من سلطت عليه الهموم والغموم وقضت مضجعه الديون. ولكن الناس يختلفون في استقبال هذه المصائب، فمنهم من يستقبلها بالتسخط والجزع، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وهذا بشر المنازل وأدناها. ومنهم من يصبر ويصابر، ومنهم من يرضى ويستسلم، هذا على المنازل العالية. يقول الله تعالى: ولنبلونكم بشيء من الخوف، إلى آخر الآية، وبشر الصابرين. أيها الإخوة، هناك سلسلة من الابتلاءات والامتحانات التي مر بها الأنبياء السابقون، وخاصة محمد صلى الله عليه وسلم وغيره من الأولياء، ولكن نطول ذكره في هذا المجال. وثبتوا ثبات الجبال الراسيات، فأكرموا من الله العطايا بقدر البلايا. الإخوة، اعلموا أن العطايا بقدر البلايا، وأن النفع بقدر الضر. عن جابر رضي الله عنه قال: أهل العافية حين يعطى أهل البلاء الثواب لو أن جلودهم كانت قرزت بالمقاريس. أيها الإخوة، اعلموا أن البرية من الله عطية رضية بمرض مضجع أو ألم مفسد. عليك بالصبر، فإنه مرضاة للرب، مونس للقلب، معظم للأجر. صبرا، فإن الصبر يعقب راحة. يقول الشاعر: اصبر بكل مصيبة وتجلدي، واعلم بأن المرء غير مخلد، وإذا ذكرت مصيبة تصلو بها فاذكر مصابك بالنبي محمد. أيها الإخوة، أن العطايا للبلايا كثيرة لا تعد ولا تحصى، وأن الله تعالى يمنح العطايا في الدنيا ويكرم بها في الآخرة جزاء موفورا. يقول الله تعالى: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. أكتفي بهذه الكلمات، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.